السلام عليكم حبايبي، شلونكم، شخباركم؟ عساكم طيبين. رجعنا لكم بمقطع جديد اسطوري، ان شاء الله ينال على اعجابكم. مقطع جميل وممتع بكمية ضحك ما تنوصف، بمواجهات كلش حلوة ومقلب اسطوري ب squad من عشوائي وياهم بنيه، وصار مقلب شقاقي، ان شاء الله راح تستمتعون به. فنريد دعمكم يا شباب، الكل يخلي like للفيديو. اتمنى اللي يشاهد الفيديو يخلينا like ويشترك بالقناة ويفعلنا الجرس ويعلق على قد المحبة ويشارك المقطع مع اصدقائه حتى يصعد الفيديو ترند. اتمنى من عندكم نوصل هذا الفيديو 20,000 like يا اساطير. ومثل ما تعرفون احنا بكل فيديو نفوز شخص بحساب ببجي موبايل مقدم من احد الداعمين، وانشر لكم story على الانستغرام، رابط الانستغرام بالوصف يا حبايب. وجاي نفوز اشخاص ب Royal Pass عن نيمو تي في، جاي نبث يوميا 4 ساعات، تمام؟ ساعة ب7 بالليل بتوقيت العراق ومكة المكرمة إلى الساعة 11 بالليل. رابط برنامج النيمو تي في صفحتي الخاص به بالوصف وبالتعليق المثبت، اللي يحب يجي ويدعمنا ويشاهد البث ويستمتع ويانا فكل الهلا بي، وأتشرف بكم جميعا. خليكم ويا الفيديو، وآسف جدا على الإطالة، ومشاهدة أم الممتعة. see you، ولا تنسى تخلينا like. bye bye. يلا شباب خلينا نقول بسم الله ونروح العالم، نكتب اريد team محترف هنا وهنا، اكتب اريد team قوي، هذا واحد. لا والله. اوه. منين هالولد؟ هلا ما اعرف، من العام. من العام بعد مين؟ سلام. طرد اخي الولد. سلام عليكم السلام ورحمة الله. دقيقة، عندك مايك؟ شنو صماخة هذا؟ صماخة. شنو صماخة اقول؟ اي عادي. اي عادي عادي عادي. يلا ادخل. هاي وش game؟ يلا بس game ما طبوه يعني. يلا يا لا خطية، بس game ما يعني افرح مع والديك. ما تشوف ملابسي من البالة؟ اي والله من البالة. الله يخلون ملابسه بالدبوة بعده. يلا بسم الله، انا اعلمكم هسه تصنفون علي. I need a weapon. شباب الفيديو السابق وصلنا الفيديو 6000 like، اريد هذا الفيديو نوصله 10,000 like، فلا تقصرون، سووا لنا like، اشتراك بالقناة، فعلوا لنا الجرس، تمام؟ خلوا لنا لايكات. رقم 4 يعني موبايل دوز. صدق موبايل دوز. كيف ليه؟ وين هذا ال bot؟ ال bot هذا وينه؟ مرة. ولك صار رقم 4 يعني هذا موبايل دوز. Good luck mate. صدق كمبون هاي. يا ولد خلينا نطلع من ال game. لا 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 خربنا. لا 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 بنلعب تقييم هذا. لا بنلعب 3. ضحكني. اوه مصر الطيارة. واي هذا غني لي شاحن شو مسوي؟ غني لي هذا الدنيا حارقة. انا علمك غني لي. عراقي والله. هذا مرة دخل وياي يا معاد رقم 4 كافي عاد. كيف؟ ايش بيه هذا؟ عمو قلت لك لا تضيفنا من العام. اقول لك جيب النزله، جيب النزله منك. لا لا هنا نزلنا، وين ما اخذت؟ نزلت ثاني بالغلط خرب يعني. يلا ما يخالف. ادمن النزله. راح اروح للخندق هذا اسم المنطقة واخذت شيلته. يلا يلا نزله عندي. هلا ومخلين نزله عندي. من نزلنا؟ معود حاويات قلنا لكم. وين حاويات؟ انا نزلت بوحدي. نزلت بوحدك انت بطل. توتي غير النزله عندك وين نزلتينا؟ ايه الصبح والله لاعب انت ما مو عندي، عند هذا. عند هذا بعيني. ياو رقم 4؟ اوه وين ذبنا رقم 4؟ العب تقييم ال bot. شوفون فتح المظلة، شوفون فتح المظلة يا كعبة. هاي شو كذي؟ اخ ابوي ايش نزلنا بعد؟ اخ. لعد هم زين. طبعاً ليه ضوجنا بهذا الليل؟ يلا يلا يلا. ما تعرف تلعب لون داخل، تفتح مظلة وين فوق. يلا ما يخالف. خلي لوت واركب سيارة واجيكم. يلا يلا ما يخالف. ايش تجينا؟ تكبرت. راح يقتلونا بالجو. يلا يلا. لاحقنا. تعال عمي، عمي كاب رقم 4 كحلي كحلي كحلي. انا علمك، انا علمك، اصبر لي. تضحك علي؟ شوفوا هيك حجي يم ال loot full. يمك loot full. ما ادري كش. انت ظل موافق يا ما يم واحد. واحد بوكسيات بوكسيات. هسه بس خلي احصل لي رمانه. ايه حتى اخلص من عنده. تخلص مني؟ هذا كل ساعة يا بيت طب ليه يجي وياي؟ مو يمك انا عمي، هاي شلون تلقاه؟ هاي شلون سالفة؟ هذا ياكل loot loot. هو اقول لك، هو من طبينا game شفته مكمبر غسلت ايدي. هذا مثل ايمن منه نزله من فوق. هذا مثل ايمن بقول لك مكنسة كهربائية. ايه هاي نيت انا علمك. بسيط بسيط. مكمبر دير بالك بالبيت. حتى لو خلصت بس اخر السيارة دي. دورة بعيدة. اوه هذا غنيلي بدا يشتغل. بعيد دقة. خلنا نروت. هذا غنيلي يمنا. حلو. كفو راح تلعون. غنيلي. انطور رقم 4 طعم وتعال. انطور رقم 4 طعم وتعال. تعالوا يمي تعالوا. جبت سيارة يا رجال. انصر على تويتر راح تموت. خلنا نشرد يمهم واساعدهم. لا يخربوا لنا الفيديو هذا. غني لي غني لي اوقف غني لي. دمج فوق هذا فوق، حلو مدمج. جايكم انا جايكم. يلا هسه راح تجينا، راح تجينا مثلا ايش رايك؟ Watch out! Watch out! خلنا نشرد يمكم. وين نازلين؟ في سنايب؟ شلون ما وقع؟ طبعا snipe طبعا. غير رقم 4. خلي enemy على الجهة اللي هو بيها حتى اعرف انا اوقف. الناس كلها لوتت، احنا رقم 4 والله ما ولا في الطريق يرمي علي. هذا واحد، هذا واحد. شباكم لا حد يوقع شباب، تعالوا يمنا. Watch out! Watch out! بالكنيسة يمكن. يعالج. لا بالعمارة فوق هنا. هواية مو لا عليك. قدامي. Awesome! Awesome! جاي جاي. اشتعل جدي. يمين. لا هذا واحد، اكو واحد هنا فوق قبل شوي رمى علي. عالجه رقم 3. وين انت؟ ما عالجه. لا حرامات. فخر عمي عنه اخي. ايش فيها؟ تعال يفجرنا. جاي ثاني جاي. ايش بيها هذا؟ تعال تعال. وين غادر؟ راح افجره راح افجره. لا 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 خلنا نذبها نعمل يفجرني صدق هذا. برضه عوفها هاي السوالف. بس انا فجره، بس اصبر انا اعالجه. بس انا فجره. هاي العمارة المقابلنا كان اكو واحد فوق هناك. اصبر اصبر خلينا نخلص هسه ذولا وبعدين نتفاهم. واحد وراي. Awesome. Awesome. انا وراك. Awesome. Awesome. تعال تعال وياي. تعال وياي قدام بهاي البناية. وين؟ اوقف جايك جاي. شنو مجال؟ هذول راح يشهرونا ويطلعون. يلا واحد ابو سويد. راح يموتون ذولي. البناية اللي قدامنا فوق. طيني ملابسك. ما اقدر اطب له هيك انا ما اطب. طيني ملابس، طيني ملابس. ايش يريد منك هذا؟ يروح. انا درع. روح بيب، روح عنا، روح عنا، روح عنا. اعطيني ملابسك. فوت عنا حبيبي، فوت عنا. ما اعطيك اياه والله، روح. ولك تعال وياي، تعال قدامي اقول لك. اي جايك جايك. هذا راح يورطنا. فوت عنا رقم 4. يا اخي عوفنا منه. راح يورطنا وربي. بس علي وين ذولا؟ واحد هنا، واحد بس. لا هذا مو واحد، مو واحد ظلم، مو واحد. من واحد. انا طبيت البناية مالتهم. اثنين بس رجلينات، اثنين فوق. كم نازلين ويانا، واحد نازلين ويانا bot. انا bot ويا الفزع الصغيري. جيبه بس نسوي شيء، تعال خلينا نجيبه كبش فدائي. تعال تعال صعد صعد تعال. جبنا خليه هو رقم 4 يصعد اول واحد ال bot. انا صعد اول واحد؟ تعال جيبه صعد. تصير صندوق روح. ما اريد بدله. تعال استاذ، يلا تعال تعال. شوفوا هذا واحد. انتظركم تجون. اوه احنا بيا يضرب عليه عبال العدو. فوق فوق ترى مو هنا. لك هنا ترى قاعدين جوا عبالي فوق. كل واحد بغرفه دير بالك. وخر عني. انزل جوا. يبا نسوي رقم 4. هذا ذا انجرح. البوتات. وقضى على البوتات. قضى على البوتات. ترى مو فوق هم بغرفة قاعدين. هذا بغرفة اثنين مكمبرين. ايه. ولك هذا ما توخره من يمك، شوف شلون حصرك بالدرج. 4 توخره من يمنا، ايش بيك؟ اكو عندي شغله. هذا يروح يبشرنا. جرب. ايه هذا. ثاني. خلصهم عليك. خلصهم والله. جبت الفرة مالتي؟ جبت. وفرتك مضبوطة. رقم 4 راح يسويها وطاح. ناظرك. من لوت لوت. من لوت. اسمع لوت من صندوقي. يعني تدري يعني لو من هيجي نماذج انا ما اسهل لعبه. يعني لا اقتل له واحد، لا لا ادم ملابس. لك يا الف زعلكم تو. ما تعطيني؟ ما تعطيني مو؟ امسح حبيبي، امسح اللعبة احسن لك والله. تفضل جد ملابس. خوش خوش. هاي ملابس، يلا هاي والبس، يلا تفضل السلام. يلا تعال شوف. تعال شوف هاي الملابس. شو تعال شوف هاي الملابس. تعال تعال. لا لا لك. شوف ملابس. ايش الملابس؟ شنو هاي الملابس؟ هاي من وين اخذها هاي؟ هاي توني لقيتها. طماطم صندوق. طماطتي طماطتي. عم تعال. هاي ظني مقلبنا يريد. مقلبك مقلب 10 مثلك. منوب ماكو سيارة؟ اقول لك هو هاي البدلة خذها من واحد. ايه اخذتها. نص صندوق. انت لو تفتي هاي البدلة ما تلبس ما تنطي. وانا كبوت عنده ايش سكنات. هم صدق. يقول لك لا يابا هذا بس مو يعني- حتى الجربة مالته. لا لك هاي هسه جاية وتابعة حتى الجربة مالته. قال لك ضلي بس ما تنوخذها من الصندوق. ما ادري، ضل فكر. معقولة هذا ال bot ايه. منك يا يطلع عنده سكنات يعرف يلعب؟ ليش مو معقولة؟ ليش؟ صدق اوفي صدق، خل شوية دق ال zone بلكتي. والله يبوس خمسة. يدقن ال zone، يدقن ال zone. لا شكله مو bot حجي. هذاك bot. سيارة انا جبتها. ما يا اخوي bot، هو ماخذها من الصندوق. okay. يابا مو صندوق، الجنطة مالته والملابس والله. اصبر. تعال شوف السكنات مالته علق جاي له سكار الام 4 ثلجية. وال bot. والله بعد انت ما bot هذا. عمي. هسه طلعت bot. يا اخي نجيبه. لا حاجيك عنده بدله هاي نجيبه. تروح للدار، روح خليني اجيبه اشوف شنو فيلم معاه. يعني فيلمي لا طلع يضحك علينا غير مو بس هذا ما يعرف شنو الزين. يابا شال سكنات بلوة. تعال تعال رقم 4، تعال لنا، تعال وين خانس بالبيت؟ اصبر خلنا ناخذ طلقات ما عندي. جاي يشتري بعد جاي يشتري. يلا. Awesome. Awesome. Thanks. Thanks. قاسم ابن ابو قاسم. تعال صح تعال. يلا. شوف والله ما skin ما عنده. ولك شوف skin ما عنده. يلا. السيارة هو. بعدك ما شفت شيء بالسيارات. skin مال السيارة. بعدك لا بعدك. يعرف يسوق. ولك منو بتضحك علي؟ اروح اشوف السيارة هنا. هنا. يابا واذا عنده سكنات شوف اللعب مالته احكم على اللعب. اللعب احكم. يلا خلينا نشوف. قلت لك علي ما طببنا ذاك المود لله متى ذي رجعك. رجع ذاك المود. 4 انزل عالج دمك انزل. اصعد. تعالج لو شنو؟ اصعد. اي لا خطي. لك اسمه عندهم 4 سكار. لك هاي ماكس. قلت لك لم 4 ثلجية. نايم انت ابوي. ماكس. حكى علينا. انا اعلمكم. الحمد لله جبت ابانيو. بجيب. اريد لي سيارة، وين احصل لي سيارة؟ خلاص هذا شكله ذيك السيارة. يا اخويا رقم 1، اخويا من ثاني. تعال تعال. اي هاي هم حجي قدامك وياك هسه اسطورة. اسطورة مال ماي؟ على عائلة كنا اسمه يمي الناس. تعال. هاي السيارة. قتلوها. طلعوا بتوتم 4 ثلج ليش؟ يلا روح الفزعة راح يفزع لها. يلا. وقعت واحد بيهم. والله فزعة. يلا انتو بس سؤال يعني شو وداك لهناك دخيل الكعبة؟ بشوا علي. تدرين نروح سوية. لو هاي جايين. السيارة. هاي ثاني. صبري بس. انا وين هاي السيارة؟ هذا بعد بعذبنا بعد شوي. هناك بلوب. لا جيم ذاك السموك، جيم ذاك السموك. Awesome. Awesome. شنو حجي مفعل؟ وين جاي؟ بشيلهم بشيلهم. الخطة عزيز عزيز الله. بعد قدامك ترى. ماكو. وذاك يمك. طلقات. وينهم؟ يا عمي والله عنده. طبعا يلعب الولد والله. يلعب الولد. لا ما لعب. اسكت غير غلبك، شوف الايمات. أربعة راح ادز لك طلب وافق. تعال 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 صعد. والله طلع عيوني على هذا اللعب ما يوافق عليه. ما شلون يفوز السيارة. شوف السكنات والسيارة. خلوت هذا. يقول مكنسة كهربائية. لا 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 بلعته خلاص. الأصوات كنا والله حرامات. النزلة غلط والله، النزلة غلط. يلا عادي عادي. كفو منكم، كفو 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 والله، كفو كفو. الو كعاش. حطيتهم بقصار، حطيتهم باسلوب خرافي. اهم شيء اطلع انا ولا حطيتهم باسلوب خرافي. تعال الو.